السلام les fans ديالي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم الكبيدات جيتكم في هذا ال vlog جديد اللي هو قصير باش نوصل فيه ال message ديالي، حقاش ما عنديش الكانه باش ندير شي vlog. والله ربي اللي عالم بيا هو اللي تيعلم اي واحد. بغيت نقول دوك الناس اللي تديروا ليا ال signal، علاش اخوتي؟ الله ياخذ فيكم الحق، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا خوتي راه هاد القناة باش خدامه بها على راسي، خدامه بها على بنتي، خدامه بها على قطيطاتي، يعني هي طريقه العيش ديالي، فهمتي؟ يعني انا منين خرجت وتشهرت ولا ما تعرفت ولا ما تشوف نتوما كي تتحسبوها، يعني راه ما يمكنش نعاود نمشي نخدم سربايه في القهوة. واش بغيتيني هما يبقاو يطلعوا عليا الكبيدات ديالي؟ علاش هادشي؟ بالعكس راه نتوما خصكم تدعموني باش نزيد لقدام، باش نقري هاد البنيته، باش نوصلها الا جات على خاطركم، فضلا ماشي امرا. المهم كبيدات الا طولت عليكم سمحوا لي، وخليكم مع الفيديو باش تعرفوا داكشي اللي كاين وعلاش هضرت على هذا الفيديو هذا اللي ضربوا لي البارح. وشكرا. وهذا اللي بان هنا ماشي ديالي، ديال الزنقة. بحال اللي غتصب الشتا. انا السالي شوف الصحبي وين ومن. يلا bye bye.